السيد عميد كلية الآداب والعلوم الإنسانية جامعة ابن طفيل، السيد مدير المركز الجهوي لمهن التربية والتكوين، السيدات والسادة الأفاضل الأجلاء، الطلبة الأعزاء، أيها الحضور الكريم، بمناسبة الإعلان الرسمي عن تأسيسه، يتشرف المركز المغربي للأبحاث والدراسات الفلسفية بحضوركم جميعا لهذا الملتقى، مرحبا بكل الفعاليات الحاضرة معنا في هذه اللحظات التاريخية الهامة والمتميزة التي تدشن بفعل لبداية جديدة تخوض غمار التجربة الفلسفية بامتياز، والتي تجمع كل غيور على هذا الحقل المتميز وكل مهتم بقضاياه، بعيدا عن التفكير الفردي والمنعزل أنطولوجيا للاجتماع حول قضايا تهمنا جميعا. فمرحبا مرة أخرى. وبهذا الصدد ولكي لا أطيل عليكم، أدعوكم للتعرف عن قرب عن هذا المركز من خلال الكلمة التي سيقدمها مشكورا الأستاذ حسان البالي بصفته رئيسا للمركز، فليتفضل مشكورا. السيد نائب رئيس الجامعة ابن طفيل، السيد نائب العميد، السيد ممثل مدير المركز الجهوي لمهن التربية والتكوين، السيدات والسادة الأساتذة، إخواني الطلبة، أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يتشرف المركز المغربي للأبحاث والدراسات الفلسفية بحضوركم في حفل انطلاق أعماله، وبقدر ما يتشرف بهذا الحضور بقدر ما يعتبر ذلك تكليفا وأمانة ملقاة على عاتقه. أنا سعيد اليوم لاعتبارين، أولهما افتتاح المركز وسط هذا المجمع الكريم والحضور المتميز، ثانيهما استضافة صديقي وأخي الأستاذ إسماعيل مصدق في انطلاقة أعمال هذا المركز، وأنا ممتن له بقبوله للدعوة. وهي في ذات الوقت التفاتة صغيرة من أعضاء المركز لهذا الرجل الذي كرس حياته في صمت وبصرامة غير معهودة لتكوين أجيال وتقديم أبحاث متميزة ورصينة، فشكرا له على كل ما بذله يبذله من جهد لإغناء البحث العلمي في العالم العربي، خاصة ما يتعلق بالفلسفة الألمانية التي يعد من القلائل المختصين في ذلك في العالم العربي، ولست أنا من أقول ذلك بل هو مشهود له بذلك. أيها السيدات والسادة، يتشكل المركز المغربي للأبحاث والدراسات الفلسفية من 3 مكونات متكاملة فيما بينها، تمثل أساتذة في الجامعة وباحثين، أساتذة في المراكز الجهوية لمهن التربية والتكوين، وأساتذة في التناول. إيمانا من أي مقاربة لن تكتمل إلا بحضور الجانب العملي والتطبيقي مع الجانب النظري، وبنفس الكيفية لن تكتمل الصورة والمقاربة إلا بمعالجتها من وجوه متعددة. وفق هذا المنظور تم وضع 4 لجان تضم كل لجنة باحثين من تخصصات مختلفة، تشتغل كل لجنة على ملفات لتقدم أعمالها بعد ذلك في إطار محاضرات وندوات يعقدها المركز. أيها السيدات والسادة،
لعل الكل يسلم اليوم بأننا نعيش مرحلة يتقاطع فيها التاريخ العام مع التاريخ الخاص، حتى أننا نكاد نعيش تاريخا وحيدا ومصيرا وحيدا. وذلك بفضل ما توفره التقنية من إمكانات أصبح حتى العقل تعقلها عاجز عن تعقل عفوا. وكانت النتيجة أن أصبح الإنسان يعيش في دوامة، وهو يسعى إلى طرح الأسئلة قبل البدء في الإجابات. كما زادت وتيرة الأسئلة تتناسل وارتفعت درجات تعقدها لتصبح عملية التفكير بشكل منفرد انتحارا علميا وفكريا، الأمر الذي يفرض التفكير الجماعي في مقاربة القضايا، خصوصا وأن جل الدارسين يتفقون على أن حروب الغد ستحسم على المستوى الثقافي. وبفعل أن المعايير الجغرافية فقدت قوتها في ظل عولمة وسائل الاتصال والتواصل وظهور الشركات العابرة للقارات، أصبح الإنسان اليوم يختصر الطريق ويسعى إلى اختزال المراحل التاريخية. كما أن معظم التحليلات تكاد تجمع على أننا في عالم تتهاوى فيها الأنساق الفكرية والقيمية بشكل يجعلنا نتساءل عن سبل بناء نظام عالمي متوازن، حيث أصبحنا في عالم أصبحت فيه المعرفة قوة قاهرة، بما يوحي أن معظم النزاعات المستقبلية ستمر بالأساس عبر وسائل الاتصال والتواصل، وستحسم داخل ما يعرف بالسوق الثقافية، وهو ما يفسر الزخم الإعلامي المرغوب فيه العديد من البلدان يتحول إلى سوق استهلاكية تستعير المفاهيم والأنساق الفكرية الجاهزة. إن رفع شعار الكلية والمطلق هو إلغاء بمفهوم النسبية والتعددية، الأمر الذي يقتضي استبعاد كل تفكير متبني على عقلية ثنائية، الخير مقابل الشر، الإيمان مقابل الكفر، أو معي وإما معي وإما ضدي. أيها السادة والسيدات، فالأنساق التي تؤمن بالتعددية والاختلاف تبقى منفتحة وقابلة للتطور بفعل دخولها في حوار مع الأنساق الفكرية الأخرى، مما يمكنها من الاستجابة لمختلف الأوضاع المستجدة. أما الأنساق المنغلقة ذات البعد الواحد فتتحول بفعل عوامل عدة إلى أنساق متغلقة ترى في التعددية فوضى وفي الاختلاف تآمر. بهذا صار مبدأ التعددية من بين المطالب الأساسية على المستوى العالمي والمحلي، ولا نقصد هنا بالتعددية الانعزال والانكماش مع الاكتفاء باتخاذ موقف سلبي من الغير، بل سبيلا لتقعيد التفاعل مع مختلف الفاعلين بطريقة تضمن لكل حقوقه وعلى رأسها حقه في الاختلاف. كما لا نقصد بالتعددية معنى الطائفية كما يوحي بذلك البعض عند دفعه بهذا المفهوم ليتخذ منه مطية لرفض الآخر وإبعاد كل إمكان للحوار وتدبر الأمور بكيفية عقلانية وجماعية والعمل خارج المؤسسات، فتكون النتيجة إيمان المنتصرين لهذا التصور أن الحرية تتجسد خارج الدولة، وأن الدولة عدو، وأن البناء في نظرهم يجب أن يتم خارج الدولة وليس داخلها. هذا في الوقت الذي توحي فيه المعالم الكبرى أنه لم يعد من الممكن قبول التطرف في النظر والعمل وادعاء طرف ما أنه وحده من يمتلك الحقيقة، وعلى الأطراف الأخرى أن تخضع لسلطاته وجبروته. على هذا يتطلب الوضع ترسيخ قواعد الفكر النقدي وشروط الحوار العقلاني ورفض انتصاب طرف معين بأنه من يمتلك الحقيقة بشكل يعطيه الحق في التصرف. هنا يطرح علينا كباحثين تحديد واجباتنا حتى نتمكن من أن ننسجم مع السير العام للتاريخ، كما أن طبيعة التحديات التي يواجهها الإنسان اليوم
سواء ما يتعلق بقضايا تهم الإنسان مثل العدالة والديمقراطية، أو قضايا تهم البيئة كالتصحر واختلال التوازن البيئي، شكلت قاسما مشتركا للبشرية. أيها السادة السيدات، إننا اليوم أمام سياسة بلا مبادئ، وتجارة بلا أخلاق، وثقافة بلا قيم. كل هذا يتطلب منا إعادة تحديد دور المثقف خصوصا في العالم الإسلامي العربي. مهمته الأولى طرح أسئلة مسؤولة تهم الاعتراض على ما هو عليه، فمقاربته يجب أن تتسم بالنزعة الشمولية والروح العقلانية والتفكير النقدي، بعيدا عن الطابع التبريري والرؤية الظرفية والآنية. كما أن على الباحث التزامات أخلاقية وسلوكية، فلا انتهازية في تفكيره ولا انحراف في سلوكه. ذلك أن انتهازية المثقف أكثر خطورة من انتهازية السياسي، لكون مواقف السياسي وقرارته تكون ظرفية وآنية، بينما تكون انتهازية المثقف ممنهجة، لأنه ينظر لها من خلال اهتماماته بالبنية الثقافية والمنظومة الفكرية، الأمر الذي يجعل عمله أكثر خطورة متى صار ضد مصالح أمته، إذ يعمد إلى التأسيس الفكري لمواقفه بشكل يجعلها تنعكس سلبا على مجتمعه ولفترة أطول. كل هذا يتطلب من المثقف في العالم الإسلامي العربي إعادة تحديد المهام قصد الخروج من الوضع الذي هو عليه. عليه أن ينتقل من رد الفعل إلى الفعل، أي الخروج من الوضع المتأزم الذي ينطوي على مفارقة عدة أهمها حال الشتات الذي يعيش فيه هؤلاء، فهم يتوزعون إلى طوائف وفرق، وكل طائفة لا تقبل وجود طوائف أخرى، وتجعل من التهميش وإقصاء الفرق الأخرى غايتها النهائية، وهو ما يضعنا أمام تناقضات أهمها أنهم في الوقت الذي يدافعون فيه عن حق الاختلاف وينادون بالتعدد وهم يخاطبون الغير يرفضونها فيما بينهم. الأمر الذي يستوجب البت التخلي عن هذا السلوك، فالوضع يقتضي أن يقتنعوا بأن التكامل بين تصوراتهم هو السبيل لتراكم المعرفة. لقد أصبح المثقف اليوم تحت رحمة السياسة وقبض بيد المؤسسات الاقتصادية، بحيث ينظر السياسي إلى المثقف على أنه ذلك الشخص الذي يمكن أن يستمع إليه أحيانا دون أن يضطر إلى العمل برأيه. إنه ذلك الشخص غير المرغوب فيه والذي يجب تطويقه بكل السبل. ندعو هؤلاء إلى نزاهة وسمو فكرهم وورعهم وعفتهم ونبلهم. نحن لا نريد مثقفا انتهازيا متقلبا مع كل جديد، ولا مستلبا ومتغربا داعيا إلى الاندماج التام، ولا متقطعا ومنكمشا على ذاته متشبتا بأنانيته وخائفا على هويته. ولا نبغي مجتمعا ينتج نخبا ثقافية متشتتة تكفي بالتصارع فيما بينها، وكل ما تصبو إليه هو التكسب واحتلال المواقف. إن الوضع أيها السيدات والسادة يتطلب مثقفا فاعلا يعمل بعلمه ولا يصرف مواقفه بحسب الكسب والغنيمة. هكذا يضع البكس في مقدمة أهدافه أمرين: الأمر الأول حماية الأمة من كل اختراق فكري هدام يرمي إلى إفساد نظمها الفكرية والقيمية. المهمة الثانية فتح آفاق استنهاضية أمام أمته. يقتضي الأمر إذن تحسين مقومات أمته في إطار تعايش مع ثقافات أخرى قد يدخل معها في حوار دائم
يتخذ شكلا تفاوضيا أو تقويميا أو تنافسيا. فالفكر التفكر النقدي والتدبر العقلاني والرؤية الشمولية من سمات الحكيم، فهو ضمير أمة، وعليه يقع دور إعمال العقل وتنمية الوعي واكتساب كل المقومات التي يمكن أن تحول المجتمع إلى مجتمع علمي. المطلوب منه الرسل سبل جعل أمته تتصالح ليس فقط مع ذاتها بل مع الغير، فلم يعد الوضع يسمح له بالتهرب من الأسئلة الحقيقية والاكتفاء بتقديم حلول سريعة قائمة على مقاربة سطحية أو إيديولوجية أو تلك التي يجهزها غيره دون مراعاة مدى ملائمتها لواقعه. كما أن الوضع الحالي لم يعد يسمح له بربط تخلفه بالغير، بل الواقع يفرض عليه التدبر العقلاني لحاله، إذ لا يمكن طرح حلول فكرية خارج تفاعل الذات مع المحيط. الأمر الذي يعني بأن الوضع لم يعد يقتضي منه إما التقوقع عن الذات ورفض الغير بدعوى الخوف على هويته أو الاغتراب والانسلاخ عن ذاته مع التقلب مع كل جديد. عليه مواجهة الوضع عن طريق الاجتهاد الذي يبدأ بطرح أسئلة مسؤولة. هذا يجعلنا أمام ضرورة تحديد النظر في العديد من المفاهيم حتى نعيد تحديدها وضبطها لرفع عنها كل شبهة والاستخدام السيء. علينا بالوقوف على المدلولات المختلفة لكل مفهوم، فكثيرا ما يبدأ التغليط والتضليل من المفهوم، بحيث نلاحظ بأن العديد من المفاهيم استخدمت بطرق حددت أهدافها وطرق تصريفها سلفا بهدف فرض مضامينها. هذه هي أيها السيدات والسادة خطة عمل بالنسبة للمركز، وكلها قضايا تستوجب تفكيرا نقديا. فتعالوا معنا إلى كلمة سواء، والسلام عليكم.